مرحبا بكم في القناة. ديروا جيم وابوني باش يوصلكم الجديد. ما تنساوش تضغطوا على الجرس. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. زي ما انتم تشوفون النهاردة ده مصباح بتاع غرفة النوم، زي ما انتم شايفين كده، او الاباجورة او زي ما بتسموها. هي دلوقتي حنشوف هي ما بتشتغلش ليه. حنعملها في الكهرباء عشان نقربها تاني نشوف هي ما بتشتغلش ليه. والمفتاح اهو بتاع التشغيل زي ما انتم شايفين اهو، بنشغله وما بتشتغلش زي ما انتم شايفين. بنوطي ونشتغلها بس ما بتشتغل. دلوقتي لازم نفكها عشان نعرف هي ما بتشتغلش ليه. دلوقتي لازم ناخد المصباح هو الأول، ناخده من هنا، وبعدين ناخد المفتاح ده ونفتح المكان ده عشان نقلع الأباجورة دي من المكان عشان نعرف ايه سبب عدم التشغيل بتاعها أو عطب اللي هو سبب مش بتشتغل ليه. أول حاجة احنا لازم نفتحها من تحت هون عشان نبص جوا عشان نعرف الخيط رايح لفين. يبقى لازم نجيب كده حاجة حادة عشان نفتحها من هون زي ما انتوا شايفين كده. انا هحاول افتحها من هون زي ما انتوا شايفين، بس باين لي ان هذا ما ظابط معي. يبقى اشوف اجيب قاطع احسن من هذا. يبقى انا حجيب قاطع لان ده مشغل ما مناسبني. زي ما انتوا شايفين اهو قاطع كده، ده كويس. زي ما انتوا شايفين هو بيمشي كويس احسن من، او زي ما تقولوا كتر او اي حاجة. اهو بيفك كويس، ده تمام كده. ايوه زي ما انتوا شايفين اهو بيفك. خلاص دلوقتي تمام. اذا فكيناه من الاسفل زي ما انتوا شايفين كده، دلوقتي حنبص عليه نشوف الكابل ده اللي هون رايح لفين. زي ما انتم شايفين هو بيخش هنا ورايح هون، يعني طالع لفوق فوق يعني طالع لهون. يعني لازم نفتحها من فوق هون عشان نعرف هو ليه ما بيشتغلش هون. يبقى حنفكها ازاي دي؟ لازم نفكها هون، لازم في حاجة عشان نفتحها. ايوه هون. في هون بنفتحها هون في المكان ده. هناخد الطرابيس ده عشان نفتحه هون زي ما انتوا شايفين كده، عشان نشوف هو ايه اللي حصل هنا عشان هي ما بتشتغلش. هنفكها هون زي ما انتوا شايفين هي مركبة بالرقصات او العلعات زي ما انتوا شايفين هون. هنقلع بشويش بشويش كده اهو زي ما انتوا شايفين كده اهو. الخيط مقلع زي ما انتوا شايفين اهو، مقلع ما فيش خيوط هنا، عشان كده هي كانت ما بتشتغلش. يبقى لازم نرد التيار هون في المكان ده زي ما كان هون في المكان ده. يبقى لازم نجيب الخيط عشان هو وقع في الأسفل. لازم نجيبه دلوقتي بإيدينا كده، نجره. هنجيبه تاني. أيوة كده يطلع. أيوة كده أهو زي ما انتوا شايفين أهو طلع دلوقتي أهو. يبقى الخيط فقط كان مقلع من مكانه. احنا دلوقتي حنحاول نرجعه زي ما كان مثبت في اللكس بتاع اللمبة دي.
يبقى لازم نفك شوية هون عشان يدينا شوية خيط، عشان خيط الكهرباء يركب مكانه تاني زي ما كان في المكان ده اللي شفته فيه. يبقى لازم نفكه شوية كده وكده اهو. دلوقتي اهو بان، عشان يبان لنا السالب والموجب زي ما انتم شايفين هما بلونين، واحد بني والتاني ازرق زي ما انتم شايفين كده اهو، البني والازرق. دلوقتي حنلف فيهم كده بشويش زي ما انتم شايفين، ونقلعهم كده لازم يبانوا الخيطين اهو. دلوقتي باينين الخيطين، هنقصهم كده بالمقص ده اهو. تمام كده. ولازم ندم دلوقتي شوية، هنعمل لهم شوية تلحيم، هنلحمهم شوية ب... عشان يثبتوا ويبقوا شادين اوي. يبقى لازم لينا نجيب الكاوية وليتان زي ما انتم شايفين. هنجيب الكاوية وليتان عشان نظبطهم يبقوا تمام التمام كده. انا قربت لكم شوية عشان تبصوا كويس ويبان لكم ازاي انا بعمل الحركة دي اهو. زي كده هتشوفوا كده اهو. هنديها شوية لحام هون في الازرق هذا كده، ولما نكمل هون هنمشي للخيط الثاني اللي هو البني باللون البني، هنعمل له كمان لحام هو كمان كده ايوه عشان يتظبط يبقى راسي ما يبقاش يتشعبط ايوه كده. ده تمام. هنزيد نلحمه كويس عشان يخش اللحام مع النحاس ايوه كده اهو. زبط زي ما انتم شايفين اهو، اللحام تمام التمام ايوه كويس كده. خلاص عاد لحمنا الخيطين. دلوقتي حنرجعهم مكانهم زي ما كانوا في الأباجورة دي بتاعة اللمبة هون زي ما انتم شايفين، واحد هون وواحد هون. هنحاول نخشهم في مكانهم عشان يرجعوا مكانهم، لأنهم بيدخلوا بيقبطوا زي بيتكرزوا هناك. هنحاول بس مش بيزبطوا، إن لازم لنا نجيب واحد مفتاح عشان نعاون بيه ازاي هيدخل يخش السلك ده بسهولة. يبقى لازم نجيب هذا المفتاح ده عشان نسند بيه نفسنا. هنخش عليه كده عشان يتفتح ايوه هو كده. دلوقتي هو اتفتح. يبقى دلوقتي هنخش نعمل السلك الاول هون كده، بعدين نسحب الطرابيس كده اهو. دلوقتي هيعلى شفتوا اهو. دلوقتي تبت. يبقى نعمل نفس الحركة في الثاني، هنضغطه كده يفتح. نجيب الخيط البني تاني ويخش هنا في المكان ده اللي فاتحينه دلوقتي هون اهو تمام كده. وننزع الطرابيس تاني اهو تبت مكانه. دلوقتي اهو الخيطين رجعوا مكانهم زي ما كانوا تمام. دلوقتي كده يبقى نجيب اللمبة عشان نقرب النتيجة قدام عينيكم تشوفون ان الخيطين دول كانوا منتزعين من مكانهم. عشان كده اللمبة دي كانت ما بتشتغلش اهو. دلوقتي احنا رجعناها مكانها. هنعمله في الكهرباء كده ايوه اهو. نشغل في النقاصة دي هون اهو. شفتوا اهو بيشتغل دلوقتي تمام التمام. العملية نجحت زي ما انتو شفتوا، اني بس الخيطين كانوا منتفين من مكانهم. دلوقتي زي ما انتو شايفين دلوقتي حنرجعها
مكانها زي ما كانت هون، نرجعها في القراصة دي كده، زي باش عشان تزبط مكانها. أيوة كده. انكسرت، بس أنا حصلحها معلش. زي ما انتم شايفين هي رجعت مكانها. شكرا لكم على المتابعة. وزي ما شفتوا العملية نجحت بالسلام، بس كان في مجرد خيط هو اللي كان منتزع. شكرا لكم وإلى اللقاء. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.